السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما شفتوا اليوم مميز، راح يكون فيديو مشترك مع الاخت عائشة. انا بلا ما نطول عليكم نخليكم تسمعوها شخصيا لتعريف على قناتها، ونتلاقاو ان شاء الله في مع الوصفة. حبيبة الجزائر إلى بلد الأحلام وحكاية ألف ليلة وليلة تركيا، هذا البلد الرائع اللي عندي فيه ذكريات كثيرة. أنا يوتيوبر جزائرية مقيمة بتركيا وبالضبط بإسطنبول. عندي قناة اسمها القناة ديالي عايشة كوين، نقدم فيها كل ما يتعلق المطبخ التركي من حلويات ومملحات وأطباق جد رائعة. نتمنى تزوروا قناتي وتستافدوا منها، كما أنه أنا نقدم فيديوهات متنوعة، جمال الأماكن اللي تتقضوا فيها هنا في تركيا، يعني تشروا فيها، أماكن السياحية، كل ما يتعلق بالإقامة في تركيا، المعيشة في تركيا، الأكل التركي، الثقافة التركية جد رائعة. هذا الفيديو بالاشتراك مع الرائعة والجميلة لديليز دولينا. إن شاء الله يعجبكم الفيديو ونحبكم بزاف. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. اليوم راح ندير الوصفة تاع غاتو باللوز والفواكه، جا بزاف بنين وهشيش. بلا ما نطول عليكم راح نشوفوا الفيديو مع بعض. هنا عندي moule à tarte، درت له papier de cuisson ودرت له الزبدة. انا اخترت يعني moule à tarte. هنا نبداو مباشرة الكيك و même temps نقول لكم les ingrédients. اول شيء نكسروا 3 حبات بيض يكونوا بحرارة الغرفة. راح نزيد عليهم 80 غرام سكر، يعني 80 grammes de sucre. نضربهم حتى يتضاعف الحجم. Voilà، بعد ما تضاعف عندنا الحجم راح نزيد عليهم مغرف كبيرة la vanille liquide. تنجموا ديروا sucre vanillé، لا درتو sucre vanillé تزيدوه مع السكر. هنا عندي 130 ملي زبدة ذايبه، تنجموا ديروا الزيت، يعني 130 ملي زبدة. بعد ما ضربتها مع البيض راح نزيد عليهم boîte à yaourt nature اللي فيها 125 غرام. هنا بعد ما ضربت يعني سوائل مع بعض، راح نزيد عليهم 130 غرام فرينه ومغرف كبيرة خميره تاع الحلوى. يعني هنايا نغربلوهم ونخلطوهم ب spatule يعني à peine، ونزيد عليهم 80 غرام تاع لوز، 80 غرام لوز مطحون. هنا البنات الا ما تخلط لكمش ب la spatule شفتوا فيه des grumeaux، تنجموا تستعملوا الروبو كيما انا دوكا حنستعمل الروبو، يعني vite fait juste باش ينسجم اللوز والفرينه. هذه هي البنات. نجوز نقطع انا الخوخ تاعي. هنا بعد ما قطعت الخوخ راح نحط نص الكمية تاع، يعني ماشي كاع الكمية تاع الكيك في ال moule تاعي، على خاطر مانيش حابة الكيك يكون خشين بزاف، راني حابته يعني يكون رقيق، يعني comme une tarte. هنا ما حطيتش كاع الكمية تاع الكيك، خليت شوية فيها، راح نديرها في des mini tartes، des mini يعني des mini moules. وهنا نبداو نستفو في الخوخ تاعنا، يعني الخوخ المعلب. استعملت الخوخ المعلب كما شفتوا في ال début تاع الفيديو. نسيو نحطو un peu de partout، يعني من كل جهة. ومع الخوخ اخترت التوت الاحمر، يعني تقدروا ديروا n'importe quel fruit، ماشي obligé لكم ديروا الخوخ والتوت. Voilà، بعد ما كملت الفواكه راح نذرذر عليهم اللوز من الفوق. هنا نكون سخنت ال four تاعي من قبل ونديروهم يطيبوا، يدو معنا à peu près 25 30 minutes. هنا كما راكم تشوفوهم طابولي، يعني شتي ما شفت ما جاتش خشينه بزاف، جات رقيقه هكا كنت حابتها. هادو les mini tartes من la pâte اللي فضلت لي. Voilà البنات، هنايا كما راكم تشوفوا هنا اختياري، انا حبيت نذر عليه sucre glace. صدقوني البنات جات بزاف بنينه وهشيشه. Voilà، هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. اذا كان عجبكم ما عليكم غير ديروا لي like، ونتلاقاو ان شاء الله في nouvelle recette. نخليكم على خير، سلام.